انا مش نقولها بكل صراحة وهذا على مسؤوليتي. تو اوروبا تقول ان شاء الله نكونوا كالمغرب. والله مشيت للمغرب، المغرب جات استدعاء شخصي من الاتحاد الملكي لكرة القدم المغربية باش نحضر في الجوائز اللي تعطى كل عام، الكاف، كاف Awards 2025. كانت حفلة خارقة للعاده. الدعوة شخصيا. انت قريتها. من الجامعة المغربية لكرة القدم. مشينا. شو وقت واحد يعرف يحب يتكلم على حاجة يلزم يمشي كيفاش نقولوا للقلب الحاجه. تو استاد الناس الكل تعرفوا استاد، c'est autre chose. هذا استاد je crois مولاي عبد الله في الرباط، فيها اربعه، في هذا عملوه في 8 اشهر، هذا 8 اشهر، هذا عملوه في 8 اشهر. الاستاد الثاني تاع مولاي الحسن عملوه في 8 و9 اشهر. والاستاد الكبير هذا، استاد الكبير تاع مولاي عبد الله، هذا عملوه في عامين. قديش؟ 67 ألف متفرج. 100 loges و100 loges واسمع تكنولوجي معناها شوف والله بالحق. Préfabriqué. لا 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 كابتن، لا كابتن، المغاربة كلهم مغاربه، des ingénieurs. 10,000 ouvriers. 10,000 ouvriers باش عملوا في عامين. باش تشوف هني فكرة التطبيب، هني فما جناح طبي، هذا بيت عمليه، بيت عمليه، فهمت؟ بيت تاع عمليه، فما بيت نتاع défibrillateur هذاك نتاع الواحد، وفما قاعة نتاع الانعاش، وفما قاعة نتاع راديو. الإفاقة. ما عندهمش. وفما les radios الدنيا هذاك ما نجمش ندخلوا له خاطر فيه الواحد. عندك كل ما معناها شيء غريب. نقول لكم انا ما نجمش نحكي لكم الشيء اللي ريته في وسط الاستاد، في وسط الاستاد، معناها c'est quelque chose d'extraordinaire. هذاك bon gazon، وهذاك ال gazon كله hybride، وال matériel نتاعو انا كنت نقرا عليه يا اخي، ريتو ال matériel يعني كل شيء robotisé، معناها tondeuse robotisée، les lignes، les traçages robotisés، robot يعمل لك الواحد 12 سنتيم يجيب لك قد. احنا في تونس تعمل هكا، شو بحث السنتي يعمل هكا زيكزاك، هنا hors-jeu، غاديك مش hors-jeu، والفار يدخل بعد. donc شو نقول؟ ومشيت، وحاجه خارقة العادة اللي اكتشفتها، مشيت لل complexe محمد السادس في غادي اللي هي le siège la fédération royale، la fédération de football. هاي قداش سيدي نحن قداش؟ 39 هكتار. جابونا هذيك تاع الجولف ندوروا بها باش تعرفوا شنو راهو التالق والنجاح، راهو عنده ثمن، ما هو شكاك ماتش واثنين. هذوما عملوا assurance vie على التالق المغرب. انا نقولها بكل صراحة يا سيدي، 39 هكتار فيها اوتيل هذاك l'équipe A، hôtel U17، hôtel U20. وقت الاوتيل شو معاه كل شيء، معاه الجناح الصحي ومعاه ال piscine ومعاه كذا ومعاه ومعاه ومعاه. توا يبنيو في صاله باش يعملوا زاد عمليات فوريا غاديكا، وانا ريت des athlètes يجيو من النوادي يعملوا في rééducation في ال piscine وفي كذا. donc 39 هكتار شو عنده سيد العميد؟ كل يوم يوميا 100 ouvriers للصيانه، الصيانة نتاع الجنينة والصيانه نتاع الفندق، خاطر فما فنادق وفما كذا وفما des restaurants وفما climatisation وفما. قلت له شكون يخلص فيه؟ قال لي fédération تخلص فيه، خاطر ال fédération كي عندها ستاديات تكريهم لل publicité، donc تخلص الفلوس وحدها وهي تخلص في الخدام هذوما. c'est autre chose، ما نجمش مش نحكي حاجات اخرين هكا شوية تصاور خاطر وراء الخيال. انا نقولها بكل صراحة خرافي. وانا قلت لهم، قال لي شنو كابتن؟ قلت لهم والله قبل احنا كنا نقولوا مش نوليو كي اوروبا. انا مش نقولها بكل صراحة وهذا على مسؤوليتي. تو اوروبا تقول ان شاء الله نكونوا كالمغرب. il faut y aller. شو الناس اللي تحكي من عدم، يلزمكم تمشيوا وتشوفوا معناها الخدمة اللي صارت والرياضة ايش عملت، البنية التحتية معناها من كل جوانب. هنيئا للمغاربه، بارك الله فيك سي محمد اللي vraiment استدعيتني باش ريت معناها، وهذا فخر.